كاين شهداء مغاربة اللي استشهدوا من اجل استقلال الجزائر باش يحرروك انت وتولي اليوم تسب فيهم، ولا ما كانش؟ كاين ولاد وجده تابعين الجزائر هذوك. ولاد وجده؟ ولاد وجده. وين كانت تنزح الاسلحه؟ وين كانت تنزل وقت الثورة التحريرية في المغرب؟ اللي عاونوا الجزائر هما ولاد وجده وبركان، parce que كانوا تابعين الجزائر. بركان، مكناس لا مثلا؟ اللي شكون اللي اسس وجده وبركان؟ ماشي الجزائر؟ مكناس فيها. مكناس خطيتنا، ماشي تاعنا، خطيتنا. وقت في مكناس، ايام بعد الحادثه، صارت مظاهرات كبرى في مكناس للتنديد بما حدث، وماتوا عشرات، قتل فيها عشرات الفرنسيين في مكناس. ومن بعد السلطات بطبيعة الحال الاستعمارية انقلبت على الناس اللي في مكناس وتعرضوا لما تعرضوا اليه، لانه وقتها كان مازال المغرب.